السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. فيديو جديد ووصفة جديدة اليوم. غادي نصاوب معكم الكريب الفرنسي بالطريقة الأصلية ديالو. عارفة أنه الطرق كتختلف، وهي الطريقة ديالو سهلة وبسيطة بزاف واقتصادية على المكونات ديالها متوفرة في كل بيت. غير هو كتختلف، كاين اللي كيدير فيه الخميرة، كاين اللي كيخلط الحليب مع الماء، كل واحد التقنية والطريقة ديالو. لكن أنا غنشاركها معكم بطريقتها الأصلية والأساسية اللي تنديرها ديما ومعتمدة عندي. كيف ما كتعرفوا الكريب خاصو يكون خفيف وخاصو يكون ماشي معجن، وبطبيعه الحال خاصو يجي لذيذ واللذه ديالو على حسب نتوما باش غادي تعمروه. كحشوه ممكن تقدموه طبيعي، يعني ما فيه حتى شي حاجه، يتدهن غير بالكونفيتور او لا نوتيلا. المهم انا غادي نقدم معكم ان شاء الله. ونقول لكم المقادير. بالنسبه للمقادير غتلقاوها في صندوق الوصف. اختاريت انني ننزل لكم الوصفه باش تبقى هكا وصفه مستقله على القناه. ممكن من بعد غادي تحتاجوها، ولا ممكن حنا ندخلوها في شي وصفه اخرى. هادشي اللي كاين. درت 3 ديال البيضات، زدت معاهم واحد 3 المعالق كبارين ديال السكر، ما يعادل تقريبا 40 غرام. وكذلك زدت الفاني، 2 خنيشات ديال الفاني. ممكن بالنسبه للبنات اللي ما تعجبهمش السكر ولا الحلاوه، ممكن تستغناو على السكر بالمره، او ممكن تعوضوها بواحد المعلقه كبيره ديال العسل. فانا درتها كيف قلت لكم بالطريقه الاصليه الكلاسيكيه اللي معروفه بها الكريب الفرنسي. كيف قلت لكم 3 ديال البيضات بطبيعه الحال اللي كيكونوا بحراره المطبخ، وزدت معاهم 2 ديال الفاني، حكيت عليهم واحد الليمونه، وكذلك رشه ديال الملح، وزدت 3 المعالق كبار ديال السكر تقريبا 40 غرام، وزدت 50 غرام ديال الزبده، شي 5 المعالق كبار هكاك. وغادي نزيد الحليب اللي كيكون عادي بارد، يعني بدرجة الحرارة ديال المطبخ، ماشي دافي ولا شي حاجة بارد تاني زيادة على اللزوم، اللي هو 500 مليلتر ديال الحليب. وفي المجموع كامل باش غنجمعوا هادشي 225 غرام ديال الدقيق الابيض العادي. المهم ممكن تختصروا الموضوع، تحطوا كل شيء بالخلاط الكهربائي اللي كنطحنوا فيه العصير. فانا كان عندي عامر صراحه، فضلت انني نخدمه هكا، عاد غادي نطحنوا ان شاء الله بالخلاط هكا. الروبو اللي كيكون هكا، مشات لي اسمه. المهم غير الا بغيتو تخدموه بالفوي او لا هكا يدوي، كيجي شويه فيه دوك التكتلات، ما كنصحش بها بزاف هاد القضيه. واخا تغربلوا الدقيق، واخا كلشي ضروري ما كيطلعوا لكم هذوك التكتلات، فكنفضل انكم تطحنوه بهذه الطريقه هذه. المهم كيف ما كتعرفوا اولا اللي ما تعرفش البعض، ودائما المبتدئات بين قوسين كنركز عليهم اكثر فهاد المسائل اللي كنبقى ندقق فيها ونطول فيها، كنبغي نوصل اكبر قدر من المعلومات اللي تتشوفني. الكريب كيبغي يبات، او من الافضل، يعني من الافضل واللي كيتنصح به انه يبات. قد ما بات قد ما كتجي القوام ديالو كيجي اللذه وكينسجموا المكونات اكثر. فاحنا ما غاديش نخليوه يبات، خليته تقريبا واحد ساعتين د المكانه. بيد ما جمعت الكوزينه وكنت غسلت شي معينات كانوا باقيين ليا، وصافي غطيته وخليته في واحد الثلاجه واحد ساعتين د المكانه. عاد بدينا كنطيبوا فيه، غادي نبداو نطيبوا فيه. كيف ما كتشوفوا القوام ديالو تيجي يعني رطب، ما فيش هذوك التكتلات. الا شكيتو ولا شي حاجه صفيوه. فمهم ها هو الخليط ديالي، وجدت الاشياء اللي غادي نحتاج. فغادي نحتاج هاد الاكواب المعياريه. غادي ناخذ الثلث هو اللي غادي نعبر به، والمقله ديالنا ديال الطفال بطبيعه الحال ما تكونش تلصق، ماشي بالضروره من نوع الطفال، غير المهم ما تكونش تلصق. وعندنا واحد شويه ديال الزبده، ماشي مذابه، غير زبده عاديه، وتحتاجوا واحد شويه حداكم باش تبقاو تدهنوا بها هذيك المقله. فبالنسبه لهاد القضيه ديال الزبده، فصراحه كتضيف واحد النكهه، واحد الطيبه للكريب. فانا كندهنهم يعني كندهن المقلاه، عاد كنخوي الخليط ديالي. وكذلك فاش كيكونوا السطح ديالهم اولا الوجه ديالهم كذلك حتى هو كندهنو بالزبده. فصراحه كتعطي مذاق وكتجي فيه واحد اللذه زوينه ومميزه. بالنسبه للكريب البنات، طريقه التشكيل ديالو كيف ما كتعرفوا راه خاص المقله تكون سخونه. من بعد ما دهنتها بواحد شويه ديال الزبده، صافي كنهزوها بيد وكنخويو الخليط بطريقه مائله هكا، وكنبقاو ندوروا يدنا على بطريقه دائريه. كنظن انه طريقه التشكيل ديالو واضحه وباينه سهله. اللي غادي نقول لكم هو انه حاولوا انكم تخويو كميه قليله ديال الكريب، ماشي قليله بمعنى انه ما غاديش تكفاكم على المقله كامله، لا، زعما حرصوا على انها تكون رقيقه وما تجيش معجنه، او مثلا منجنه برقيقه والوسط كتير فيه العجينه.
المهم تجي الطريقه متساويه كيف ما كتشوفوا. انا كنحاول انني نمشيها بطريقه متساويه، ولا خصني شويه ديال الخليط راني تنخويه. فهادشي اللي كاين. من بعد ما كنحس بان الوجه ديال الكريب نشف، كندهنو بواحد شويه ديال الزبده وكنقلبو. هذيك شويه ديال الزبده صراحه كتعطيه شتو هذوك الفقاعات كيجيو زوينين ومذهبين، حتى اللون ديالو تيجي زوين. فغادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي وندوزو ان شاء الله، لانه في الاخير غادي نصاوب واحد الحشوه اولا واحد العماره غير كاضافه. نتوما خلاص ديروا اللي بغيتو. بين قوسين بالنسبه للبنات اللي بغاو يديروه مالح او يديروا فيه حشوه مالحه، فانا كنت صراحه في هذا الفيديو فكرت انني ندير لكم حشوه حلوه وحشوه مالحه، فقلت غادي يجي الفيديو مطول، انا درته دابا غير عادي وشحال غادي يجي طويل. فان شاء الله مستقبلا نشارك معكم في وصفات رمضانيه، فجايين اشياء ان شاء الله يقدرني انني نشاركها معكم. جاب الله بغيتو مثلا الوصفه مالحه وفيها الكريب، عوض السكر بطبيعه الحال غادي تستغناو عليه. قشره البرتقال غادي تحيدوها، والفاني كذلك، وغادي تعوضوها بواحد شويه ديال الملح، ولا بغيتو تزيدوا شويه الزعتر والابزار، صافي لا غير. هادو من الاشياء اللي تندير فيه انايا، عوض السكر وعوض الفاني، وكنحيدو قشره البرتقال وكندير هاد الاشياء هادي. كيف ما كتشوفوا كيجي رقيق، فانا كنحاول نوريكم واحده واحده. كيجي شفاف لدرجه انه ممكن يبان لكم يديا من من الجهه الاخرى. هادشي اللي كاين. فهادي كتكون اخر حبه غادي نصاوبها، غادي ندوزو ان شاء الله باش نصاوبوا الحشوه او العماره اللي غادي ندير. شنو بغيت نقول لكم، انه الكريب ممكن مالح ممكن حلو، الحشوات كتبقى على حسب الاذواق. غادي نعطيكم افكار على السريع. ممكن كيديروا بصوص البرتقال مثلا في المقله او في الكاسرونه، كديروا كميه ديال السكر تقريبا واحد 3 المعالق ديال السكر، كتزيدوا معاهم الفاني وكتزيدوا معاهم العصير ديال البرتقال، وكتخليوهم شويه حتى كيبداو يعقادوا واحد شويه، وكتخويو هذيك الصوص على لي كريب، وكتحكوا عليهم القشره ديال البرتقال من الفوق، وكيتقدموا هكا للفطور اولا في الكوتي على حسب الذوق ديالكم. ممكن تطلعوا الكريمه حتى كتولي لينا شونتيه وديروا وسط الكريب، وتقطعوا من فوق وسطها الفواكه اولا الفريز، ومن الفوق ديروا خطيطات ديال نوتيلا اولا الشكلاط. ممكن ديروا كراميل كيف ما انا غادي ندير. بالنسبه للكراميل الوصفه ديالو خلاص، يا اما تكون عندكم جاهزه يا اما تصايبوها كيف ما درت انا شنو درت هنايا. في المقله درت تقريبا واحد 4 المعالق ديال السكر، خليتهم حتى دابوا ولاو كراميل، وزدت معاهم معلقه كبيره ديال الزبده وخليتها تاني حتى دابت، وزدت 125 مليلتر ديال الكريمه. من الاحسن انكم تدفيوها عاد تضيفوها للخليط ديال الزبده والسكر وتحركوا كل شيء وتطفيو عليها صافي حتى كتولي كراميل، وكتقطعوا هذوك القطع ديال الموز البنان. فمن الافضل ما تخليوش يطيب البنات البنان باش ما يجيش هكا معجن ومحرحر فغير يطيب الكراميل طفيو عليه، كتحسوا بيه شويه بدا كيدفى، عاد قطعوا فوق منه هذاك القطع ديال الموز. فهذه غير على حسب نتوما والذوق ديالكم، انا غير شاركت معكم الطريقه ولكم الاختيار على حسب الذوق ديالكم. هادشي اللي كاين. شكرا بزاف على المتابعه، طولت عليكم في هذا الفيديو. ما تنساوش انكم تتابعوني على الانستغرام، وطبيعه الحال وصفاتكم اللي كترسلوا ليا كنحاول ما امكن انني نشاركها. واخا مؤخرا كنت سيفيت بزاف ديال التطبيقات على اساس نشاركها في ستوري، ولكن تمسحوا ليا، لا مشكله ان شاء الله خير. فشكرا بزاف على المتابعه، ونلقاكم ان شاء الله في فيديو جديد وصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.